نعم. عايش. هذيك 190. تحت روحتك. تسودا بس رقم يا اه 300. شو كاين 300 وكاين تاع 230 وكاين تاع 360. 300. ايه وراه الاخرى تاعها. يا سيدي يوسف خلينا نزيد لبس لبس. تولي كبار كبار. لا لا فصايح خطرة هكذا وبعد رفض دير هذه منها. وانت عندك الحبل. ولا ما انا ما عندكش مقبل. بسم الله. السلام عليكم زبائننا الكرام، مرحبا بكم عندنا في تاج ميناج. بارطاجيونا ال live، جبنا لكم شوية سلعه، كاين شوية solde، طلعوا لنا شوية ال live ونبداو لكم على بركة الله. بارطاجيونا شوية ال live، نوريكم شوية سلعه. كاين قش الدوري، كاين الزجاج، كاين كلش اليوم راه متوفر. شوف partager بالك هي الاخ من عندك. بارطاجيك. يوه باش ما تروحش ضربه واحدة. طلعوا لنا ال live خاوتنا، نوري لكم شوية بضاعة. اسمع دير اكشف الكون. ايوا روح ها. نبدا نعرف البضاعة من جديدة. الصفرية العسلية. بضاعة جديدة ورحية جديدة مدام. طلعنا ال live نوري لكم سلعة جديدة، وكاين ال solde اليوم واحد بلاوات doré هك. شوفي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. quatre pièces. فايز واش من couleur هذا؟ العسلية؟ 100 ليه؟ 100 لا. الله يبارك. شوفي السكرية جاية doublée، الزجاج خشين، porte-serviettes. ولا ما راهي طاحت في السوق. هذه كانت دايرة 950 الجملة. السمانة اللي فاتت برك 950. ها. راهي شوفي الله يبارك porte-serviettes تاعها 950 جملة، بدي طايرة 830 والعالية 850. يعني تحسب باش تحطي فيها السكر. ها 830 850 وحوس اكتبها. هذا شي عليها. هذا الموديل الاول. ها عندنا الموديل الزوج، هذه كبيرة وهذه صغيرة. بسم الله ما شاء الله. شحال السومه قال لي؟ 350. شوف 850. 830. 850 830. اشفاو عليها مليح. جبنا لكم porte-cuillères في ال doré بيه بالمغارب تاعو. السعر 170,000. هاد مليحة. هذا عندنا deux modèles، هذو les modèles في زوج ب 170 يا اخي. les modèles في زوج 170. هذيك 170 وهذه كيف؟ les modèles في زوج ب 170 معاهم ست مغارب. ها المغارب تاعهم ست مغارب و porte-cuillères ب 170,000 مدام. وين نروحو؟ عندنا ال plat هذا والله ما صاي. ال doré هذا ال ovale هذا حديد 75,000. عندنا المستطيل تاعو ثاني 75,000. هاي شوف يسمعوك. نعم تريسيتي من الاول. تريسيتي خليه ولا روح. les bonbonnières زيد جبنا لكم les bonbonnières هادو جايين 3 pièces. بالحبه. ايه تسمى كاين 3 pièces برك هكذا. عندنا الصغيرة هذه ها دايرة 320,000. وعندنا متوسطة دايرة 360. وعندنا الكبيرة دايرة 400 mille. ها كيما تحبي تدي في ثلاثه، تحبي تدي بالحبه مدام. وعندنا ثاني في ال ovale même prix ثاني 360، عندنا 300، 320، 360، 400 mille. وكاينه المدوره ثاني مدوره، الله اعلم فيها deux، هذه فيها deux pièces برك هذه، وراي trois تاعها. لونيس هذو قد قد، هادو راهم قد قد. اي والله ها عندنا في المدورة 320. شوف الله يبارك تحفة. والكبيرة كاينة 360، والكبيرة ما لقيناهاش. عندنا ال bonbonnière هذه دايرة 440 ألف. زيد قال لك زيد يبقى. عندنا السكرية هذه كانت مقطوعة، هي عاودت دخلت، السعر تاعها 15,000. شفاو عليها بصح les commentaires ما يمشي يطلعوا خلاص. ها هاك داخل في la page تاعو. اييه. ادخل شوف ما يمشي يطلعوا les commentaires. روح كاين هاك عندك. هي هذه الكبيرة تاعها وين راهي؟ شكون؟ هذه تباعت. تبعتها. ها عندنا شوف الله بسم الله ما شاء الله. شحال كيما هكذا؟ هذه 90,000. حسب لهم 75 برك. 75,000 زوج سكريات ومعها مصيب. هذه كاينه هكذا. كيما تحبي. السكريه واحدة ثاني راهي متوفرة. 75,000. ها تحبي هذه هكذا. هذه واحدة 45,000. cuillère ديرها الجوزية السكريه. بصح les commentaires والو مش طلعوا خلاص. علاه؟ بالك ماشي commenter، قول لهم commenter ترى. commenter ويشوفوكم. واحد هاي ب 15. واحدها ب 15,000. تا واش يديروا فيها الجوزية؟ جوزيه يديروا فيها مكسرات على بالك. عندك ال presse هذا السداسي. 3 tasses 100، 250. 250 presse طاليان راه متوفر. 3 6 9 couleurs و 12. وعندنا تاع la Chine ثاني متوفرين كاع الاحجام. 3 6 9 12. زيد نعطينا قرعه ال vinaigrette اللي عاودنا جبنا لكم منها 55. 55 الملاحات. ها ملاحة ولا ديرها les épices؟ هذه صح les épices تشريها support inox. ما تشري لها ما والو، تحطيها ستة مع بعضها ديكور. نعطيهم في الموديل هذا. كاينه هذه بيضة 30، كاينه هذه triangle، كاينه ال rond هذه، كاينه المدوره اللي قد دير 3 3 3. 45,000. 45 ها مدام. الرحي والرحي مطلوب. هذا support هذا تاع تبغي ديريه الطراشن ولا تبغي ديريه ال assiettes؟ عندنا الصغير وعندنا 65 وكبير 85. 85 رانا نقصنا له. اي les anneaux. les anneaux راهم عاودوا توفروا بقوة. ها ديك موديل كل مخير اللي يعجبك 90. في شحال من motif عندك؟ هذا المداير المقياس هذا، عندك هذا 85 قلت لي 90. 90 90,000. ها كاين شحال من motif. ندورو لكم وين لهنا. حاجة ما ننساها. ها روح. هاي قدام. روح هاني قدامك. قدامي وانا موراه. عندنا جبنا لكم ميكي ماوس. ها ولا سبايدر مان. سبايدر مان هذا مش سبايدر مان، ها مي سبايدر مان 15 مدام. تبغي تدي بالحبه، تبغي تدي بثلاثة كيما تحبي. service service هذا ال verre روعه. واحد ما راه ي commenter يا خويا. هذا 25 pièces مداير 900. 900. فيه ال gris، ال gris راه مطلوب بقوة. فيه ال vert. زيد ابو زيد. عندنا ثاني chope simple. هذا راكم تعرفوا. هذه قلتها له ليسا 12. روح تدخل توال احمد دوك تلقاها واطلق الكريستال هذيك ومن بعد اخدم هذوك واش هكذا. دور لي من carafe السداسيه راهي عاودت دخلت prix كالعادة 460. ايه ب 100 برك. زيد عندنا هذه ال carafe المخنوق هذه تجي فيها ال doré من تحت دايرة 500,000 موديل جديد هذه. زيد مشي لهم الله. هذه كاينه اخي، قلت لكم جبتوها. هذو ملايا يعقوب، حوستهم وراي البيضة تاعها. روح حتى نحلها، روح. المفرد الدوري راح مازال متوفر 85,000 في اشكال الالوان. ال plat راه عاود دخل، راه متوفر، كمية راهي محدودة خاوتنا، ما كانش بزاف، يعني اللي راهي محتاجته تجي تدي منه. عندنا الموديل هذا ثاني تاع les fruits تاع مكسرات 85,000. عندنا هذا تاع الحنة تبغي مكسرات ثاني toujours 80,000. عندنا هذا اللي عنده القعدة داير ب100,000. كاين هذا ال ovale 85,000. يا فيها les motifs بزاف. الكوطه المضغوطه كاينه هي 85,000. زيد هذه صوب، شوفي هي 85. دور لي من فيها. هذه تبغي ديري فيها طراشن حلوة dessert زوج سلم كيما راك تشوفي فيها مدام هكذا. 100,000 فيها ال noir وفيها ال blanc، السومه ب100,000 فقط. 100,000 يلا quantité راهي متوفرة، السومه برك السماع ما تلقاوها في حتى بلاصة. 100,000 برك مدام. نعم هذا منه. التروا بياس النوار والبلون بالدوري راهي 340,000، واللي عندهم المغارف 370,000 trois pièces. عندنا اللاف تاع التيراميسو 27,000، porte-bougies 200,000، les vases راهم متوفرين 55. les ventouses هذه كانت ما كانش وراهي عاودت دخلت 7023. عندنا الورد الاحمر. زيد الاولاد هانا جبنا لكم ال chope اللي يضحك هذا 10,000 فرنك، خيري ليك ولا اللي يعجبوه. زيد الحراشي عندنا هذه كوكيط تاع تركي 6 pièces، فيها كوكيطه 5 وكوكيطه 7، تخدم لك couscoussière، تخدم لك كوكيطه، تخدم لك friteuse، تخدم لك مرميطه. 6 pièces دايرة 2 ملايين double joint clipso. وعندنا هذه زايدة فيها المقله تاعها دايرة 2 ملايين و300. هاي المقله vrai inox، تصاور تا ما طلقناهم قبيل بالتفصيل. مقلة في الشباب، كوكيطه originale تركيه، ترك تهضر معاك 10 18. هذا شباب بزاف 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 اللي مهتم راه يتشاحدنا. زيد مشي لهم كويس. كاين من روح قول هذه مش دير مع الكوطه. هذه صغيرة دايرة 30,000، ديري فيها شوية حلوة هكذا décoration، كل واحدة واش تحب. 30,000 واحدة ما commenté طل تشوف على page من عنده. les thermos راهم متوفرين ثاني toujours كالعادة يا ساده. اشكال والوان. بصح علاه مش يطلعوا، كاين مشكل، كاين خلل ليه. عندنا طراشن الله يبارك هذوم solde 6 ب10,000. كاش منها الطاوة 3 ب55,000. les nappes ثاني تاع الطابلة تاع 6 كراسة كاين، تاع 4 كراسة كاين، كاين بلاستيك، كاين قطيفة. عندنا الطابليات منا، les nappes مدورين ثاني متوفرين. السد هاني جاي ليه ما يكون حدا. طاوة 3 ب55,000 solde برك. عندنا الريشات هذوك تعرفوهم منا 25,000. نجيو كاني جاي ليه. نجيكم الكيسان تاعي هذا موديل جديد الله يبارك. شوف هذا 6 ب65,000. الزجاج ماهوش معاودة مدامه. les modèles ال doré هذو دايرين 130,000 على بعضهم. 130. ترموز تاع الزجاج ولا ما هذا؟ ايه ترموز تاع الزجاج هذه كملت وعاود دخلت الله يبارك. هذه جاية doublée. راهي كمية راهي محدودة منها، ما بقاتش بزاف، ما جبناش منها. 1380. والموديل الاخر داير 1380. دايرة 13 13. جات دخلت عاودت solde 1300 برك. وعندنا الموديل الاخر هذاك تاع تاي داير 580 الف. زيد عندنا les modèles تاع الطباصه هذو، طبسي بال support تاعهم تاع الوليات ولا هذوك كشما تاع خرجات ولا 25000. راني جاي لها. عندنا القصعه تاع الغمالي، كاين كبيرة ب 150، كاين الصغير ب 110000. عندنا الموديل هذا ب 90000، عندنا ب 120. هام هذوك هما. المهم راهم متوفرين. عاود رجع هذه في بلاصتها تجيكم كي كوطات، راهم كاينين متوفرين. كاينه ال sept، جبنا لكم modèle inox، هذه تاع تركيا. طليان طليان. طليانة، الله يبارك، هادي بال garantie يا مدام. عندنا 4 لتر 750، ال 6 850، ال 8 950 الف. كيس البريق تاع التاي العادي راه متوفر، ما يطرح حتى ثلاث اطرات. جري جري يا وليدي جري. عندنا كيسان تاع كيزوز، الله يبارك، هذا يصلح كاس كيزوز ولا verrine. Les modèles هذو كل، تبغي كيزوز تبغي verrine كيما تحبي. هذا السداسي، عندنا الموديل هذا وكاين هذا. هادو 95. هادو ثلاثة trois modèles ب 95 ألف، راهم حاطينهم 100 ألف. عندك الموديل الكبير هذا ب 100. اللي حاطينه ب 110 حاطينه احنا ب 100. واللي حاطينهم ب 100 رانا دايرين 95 ألف، وهذا رانا دايرين له 100 ألف. الرحية مبولحي، هايا زيد وجبنا الاخر، الله يبارك، البلاوات هذوك 120 مدام هذاك ها. في الكريستال. حاجة شابة بال four وبالزور، الله يبارك، ها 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 وجاني. 430، 4 pièces. 430. 110 مليون دراهم 100. 430. هي 430، هاي جيب لنا من غزالة رايق. ها؟ ما يساك انا ما يساك، الله غالب الله الله غالب. جبنا لكم بلارات تاع الزجاج تاع الغزالة تاع les épices، 4 pièces، شوف الله يبارك شابة تخ هذيك 500 بالربع. ديري فيهم les épices تاعك شوفي. 10 حبات 10 حبات. 10 نحسبهم لك 105. ماشي شرط، عندك هذه من كاش ما ديري فيها لوبيا، واحدة عدس، واحدة حمص، واحدة بصح تحشم دير فيها اللوبيا هذه. 550 مدام اخي هكذا 550. عندنا الطاوة inox 4 pièces. شحال منها؟ 85. دايرة 580. المقلة باديلا راهي متوفرة من 22 حتى ل 20 ل 30. عندنا. هذا هو خلاص، normalement ما نوريهش بصح روح بس. يدخل له خلاص. طيب 120، 6 ب 120، هذا الله جبناه اليوم كيما قال لك حاجة الله قضاها الله. زوج حبات. السلل تاع الخبز راهم متوفرين 75 ألف، أشكال المدورة، ال ovale، ال carré. عندنا جبنا لكم الطاولة هذه الشيف. باكستان هذه. باكستان 3 pièces، الصغيرة هاي الصغيرة تاعها، هاي الكبيرة، وهاي هذيك المتوسطة، وهاي الكبيرة تاعها. السعر 360 مدام. تحبي تدي بالحبة؟ روح منها شوف راه. من وش نسينا انت؟ والو. les porte-gâteaux إيه هذوك راني جاي ليهم. مازال يا درت يا باك ما ديماريتش وبقيت نستنى. شنو هي؟ عندنا ان شاء الله. مش بيك واحد. يا ثاني. يا يدي السومه كيما تلقاها التونسية. جبنا لكم شوط الله يبارك في الكريستال، حاجة مليحة شراشة، السعر 15000. هذو رانا شفناهم سبيدر مان ب 15. عندنا منا الطبسيار وهذا. بس 66. روح روح. 10,000 على بعضها. ها ما بقاش. ها وعندنا الكبير ها 17,000 3 ب50,000. موسى كي تهضر الخطرة الاولى ما خويا الراي. عندنا السكريه هذه تاع مكسر، تاع مكسرات ولا كش ما ديرك العسل ولا دايرة 40,000 40,000. الصغيرة ثاني كانت الصغيرة تاعها كبيرة في شغل في ال motif صغروها برك 40,000. عندنا chaud هذا simple transparent يسخف تاع tisane ولا زنجبيله 15,000. ونروحو لك للزرده هذه الله يبارك. شوفي هذه صغيرة شوي تاع مكسرات ولا شي حاجة عرفتها، تاع مقرمشات حاجة خفيفة. شوفي الله يبارك. قسلها تروح لي وين هي؟ يدك تروح. 64 60,000. تبغي تدي بالحبه مدام 15,000. وعندنا الموديل هذا ال dessert. ايوا 35,000. جيب من هذا ما كانش في السوق. وين نروحوا؟ plat اردوغان راه عاود دخل الساعة. ها الساعة هاني جاي له 25,000. فيه لك حال فيه noir هذا راكم تعرفوه. جبنا لكم الساعة الله يبارك. ها كانت مقطوعة هذا دخلت البيضاء وال doré 5 دايرة 110,000. والموديل هذا 85 85. اروح تشوف لها. صغيرة ها اسمع تشوف طوابل حطهم لي زيد ولا خلي برك هنا. ها دوخناهم طالعين. جبنا لكم السلة هذه، السلة 120,000 مدام. عندك porte-gâteau منا كانت دير سعر القديم ب100 ودوك راهي ب80,000. اشفي عليها بقاو الناس 6 حبات. هيا روح ها تشوف les plats هذوك بالحب زوج حبات. ها ها لك حلو الابيض. هات هذا شحال كان يدير هذا؟ اشفع علي les prix راه نعطيهم لك. هات لي marqueur، هات شو marqueur اعطيها لونيس marqueur اعطيه. اشفع على les prix. هذا كان يدير 65,000 دير له 50. اشفعوا عليه. وهذا ب100 ديرو 70. ها هاو السعر القديم. ها 70,000. solde خشين كيما يقولها الاخر 60,000. هاك رجع وجيب بالحبه الاخرين. صح زيدوا هذا هذا اها اش تاع 100,000. هذو العرايس يحتاجوهم بزاف. 70,000. هاك قلبوا 50. هذا ايه روح دير له 50,000. ها هذاك يعني يوم solde هكذا ب70 وكان يدير 100 ولا؟ اها 50 70 زيد. واش كاين واش مازال؟ خلاص مازال هذاك خلاص انا لا خلاص راه روح خليه بقات حبه. هاي quantité اللي كاينه هاي ما بقاتش بزاف، يعني اللي تحب ت profiter تزيد. les porte-bougies. ها عندنا الصغار هذو الله يبارك. شوف اقزام بزوج 240. عندنا 230 230 هكا سكروا. عندنا الموديل هذا ب 290. ال trois pièces هذو راهم solde ب 170,000. زيدوا بصح commentaire ما طلع يا خويا. سكريه تاع سكريه صاعد جبناها. واش زدنا جبنا جديد؟ عندنا les assiettes هذو ها 6 ب 45. الموديل هذا 60,000. هذا شحال؟ 50,000 هذا. 56 6 ب 50. عندنا les assiettes هذا 45. هذا 6 ب 50 هو هذا، وال simple ب 45. زيد ابو زيد واش نزيدو؟ روح وري لهم الطوابل اللي برا. هاي الطابله اللي احنا هذه تاع électricité مزيان. اها شوف يا تبغي ديري هذيك وكل واحد واش يبغي يدير. هذا هات واحدة كحلة وبيضه من الهيم من برا ذوك. دايرة 190,000 مدام. هز تشوف هذاك ال service. هذا ولي يجي complet doré. اهي هذا بسم الله ما شاء الله. ها. كبير هذا. هذا على بالك كيفاش تحط فيه، تبغي تحط فيه vase، تبغي تحط فيه modèle من تحت ولا الفوق كيما تحب. جيب هذا، ها راح يتوشوا ال vase ها. ها لونيس، لونيس ما تحركش حتى واش يضربنا لا. والله ها هات. كاين noir وكاين ال blanc. 130 كلهم كمية. 130 كمية محدوده. قبل ما نطلقوها تبيعت نصها وبقى دوك واحد 10 ها باش كي تجي ما تلقاهاش مدام. وليدي شوف هذه روح ديرها direct كيما هكذا في sachet طول. ديها. على بربي. الله يا هز رجع تشوف. انا عاد نمشي تريسيتي من التريسيتي يا وليدي. عندنا جبنا لكم batteur multi smart يا مدام. هذا الدباب الله يبارك 350. لكن marqué les prix ثم 300 يرتب اخويا. جيب جو سكاب وهبط friteuse يا سكاب هات شكون. هذيك ما شريناها، شرينا الاخرى. جبنا ها عندك hachoir multi smart. شحال فيه من واط هذا؟ هذا طاس تاعو الزيت داير 340 الف. عندنا ثاني الموديل هذا طاس الزيت 360 الف الله يبارك. هذا كي تشري واحد كيما هذا، هذا ما يزيدش تحوسي كاع على hachoir. وعندنا الموديل هذا، هذا تاعو بلاستيك داير 350 الف. صوناشي هذا الدبابة عابرة للقارات داير 500 الف. عندنا الزقموطي هذا ثاني، هذا ثاني هايل ما تحقريش داير 500. les bouilloires ثاني راهم متوفرين. نعم 400 mille. هادو غير دوك اللي باغي تشري bouilloire تشري قبل ما يلحقش يزيدوا لهم كيما راهم. ها هذوك تلحق الشتاء البرد الناس تستعملوا بزاف تلقايهم يزيدوا لهم. وين جايب المذوق؟ مري ولا ما؟ صور يا ولدي واش بيك؟ صح روح جيب لنا شوية الاخر وارواح. واش لوني؟ انا خيك هذه روح جيب لنا دجاجه نسيو فيها. روح عند الجزار لل marché هنا وارواح. multi smart. تحطي الدجاجة تاعك اللحمة هذه ديري لها قطرة تاع زيت برك نص مغرفه. شوفي واش طيب لك، طيب لك الجنحين. ها عندك هذيك الكروفات، عندك اللحم، وعندك هذه شنو هي هذيك تحلية، وهذه منا كبده، عندك الكبوب الشوا بيضنجال، وهذا les cuisses، وعندك les frites. فيها 1500 واط الله يبارك. ربع اطرات زيت. ودي وشوفي هذو المأكولات الكل يطيبوهم، زيد طيب شوي من عندك. هذه digital الله يبارك تسخف. وعندك قال لك وقيله طيب لك بيتزا. عندك سهو شاشة HD تعمل باللمس مقابل التلفون موجه ربع اطرات. عندك شحال الضمان تاعها؟ عام garantie 12 شحال فيها garantie عام. مقلة هوائية multi smart. شوفي la couleur المفضل bleu gauloise الله يبارك. هذه تيجي تخدمك digital. هاي منها تريقليها، هذه منها تاع اللحم، تاع الدجاج، هذه واش هذه الحوت، هذه الفريت. هاي كل وحده كي تخدمي بها كيفاش تريقلهاك تسمى باينة ساهله ماشي واعرة ولا. هذه هنا الكروفيت عندك 15 دقيقة حتى وكل تقريبا، غير التحلية مديري لها نص ساعة، من 20 دقيقة حتى لنص ساعة. ها الفريت عندك 20 دقيقة، الحوت ثاني كيف كيف، الدجاج قال لك شوية 25 دقيقة. السعر شحال وليدي؟ السعر الله يبارك. هاي solde 1,180,000. زيد واش نوريكم معاها حوايجها. ها هذه الشبكة تاعها هذه روح كش نزيد نوري لهم والله والو. زيد نسينا لكم porte-serviettes هذه. ارواح تشوف الزقزوقه. هذه porte-serviettes شفاو عليها اللي فيها الورده راهي دايرة 110,000 وغدوه ان شاء الله 70. هاتشو ماركات 180. هذه فيها 4 اطرات وزوج. الزوج دابا كيف نهضروا ما فهمناش. زوج هذيك ما نعرف. هي هاي هذه اسمها 110، غدوه 70 ثاني كي خاوتها، ايش عليها؟ صافي. 70,000. خلاص مريكلة. الزيت عندنا الموديل هذا ب 140,000. ها؟ حديد صغير تاع البخار. الحديد تاع البخار يعني تكون راحت. عندنا porte-serviettes راهم متوفرين، ال batteur، mixeur، كلش راه متوفر. بسم الله ما شاء الله، الله غالب خاوتنا، رجعت تشوف service هذا، الله يبارك. عندنا هذه راهي متوفره، كمية راهي محدوده، 130. ال vase راه متوفر ثاني 40,000. زيد يكون جاي طالع les commentaires، على بالك تقرا ودير même انت ال moral يطلع لك. المغارب في الدوري كلش، الماس ها فراشك للمناسبات، للافراح، للاعياد، لك سلعه وسومه. les services ها واش متوفر عندنا. هذا الموديل الاول ها قهوة حليب حال 1680. هذا الموديل 1220. الكحل داير 11 ونص. الريشة هذا يا خويا راه داير حاله. انت اللي شريت زيدي تكسر راني ديتو. قال لك ارحي والرحي مطلوب. les vases 75,000. قال لك نكتفي بهذا القدر، دمتم في رعاية الله، مرحبا بنا عندكم.